الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش رحلة الشتاء والصيف. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء رجع ليلة 2011 كده. قول يا عم. فليعبدوا رب هذا البيت. واحدة ازاي كده دولة بعدين. الله أكبر. بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة تاني يوم ما بحبش اطلع مع حد تاني. اه والله. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله